يا انت ما في بالكمش تتحركوا كانش وقت يتحرك المجتمع المدني، تجيبوا اللافتات نتاعكم وتجوا راكبين على الاحداث. رانا كمجتمع مدني رانا نجموا ناخذوا حقنا بيدنا بلا بيكم انتم سيبونا اعتقونا حتى ناخذوا حقنا. رانا ملينا منكم برشا وجوه، ملينا منها نهار كامل تبقبق مثلا ما حتى شيء في النداء بالنهضه بالاحزاب الكل. هذوما زوج احزاب اللي حاسبين رواحهم كبار اما من داخل فارغين، ما ثم حتى شيء، يجروا على مصالحهم الخاصة ولا المشاريع التنموية. وين اللي بعتوا بها الغاز اللي سيبتوا على خاطر الغاز؟ وين يا اخي هذايا؟ يا اخي هذايا سبيطار ولا abattoir؟ يا اخي اليوم وقت اللي ماتت خامس امراة، الخامسة هذه تو كي تحركتوا، وقت تحركت العباد، وقت تحركت العباد على الفيسبوك، يا خويا يا خويا ملينا منكم، تعملوا مزية تعملوا مزية يا خويا، خلونا خويا نتحكموا بها. انتم راكم ناس فاشلين على مر التاريخ، ناس فاشلين، ناس يفشلوا، ناس يفشلوا، ناس يفشلوا، فاشلين انتم والجمعيات فهمتني؟ والله العظيم والله العظيم والله ناس لا تستحوا، والله في حق الزوالي وفي حق المزمر وفي حق الناس المهمشه هذه. تشوفوا كاش للغني وسي فلان وسي فلتان، احنا رانا زواوله وباش نعيشوا هنا باش نجيبوا حق تطاوين عاجلا ام اجلا عاجلا. والله النضال بحول الله اللي بنضالوا عليه تطاوين بحول الله.